السلام عليكم حبيباتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشاهدوا في الفيديو تاع اليوم روتين خفيف ظريف معايا. كما شفتوا في بداية الفيديو بديت معكم بهذوك الاجواء تاع الامطار. على بالي بلي كاع راكم متوحشينهم وراكم متوحشين هكا الامطار، وراكم متوحشين البرد وكاع. على ديك صورت لكم هذاك المقطع وشاركته معكم خواتاتي. كان الجو روعه روعه كما شفتوه. من موراها direct كان الصباح تقهويت كما شفتوا بهذيك الكيكه اللي جيت اليوم نحضرها معكم. روعه حبيباتي، بزاف بزاف بنينه وسهلة اقتصادية، بالخف توجد، ما تشدلكمش كامل الوقت، وغير بزوج حبات بيض. غير جربوها، على بالي باللي ما غاديش تندموا. شوفوا، نحتاجوا فيها زوج حبات تاع البيض، نحتاجوا فيها 7 مغارف تاع السكر خواتاتي. المغرف اللي تبداو تعبروا بها كملوا بها كاع المقادير. ديروا هنا la vanille الا كانت عندكم liquide ولا بودغ اللي كانت عندكم. تبغوا تزيدوا معها قشور تاع الليمون، زيدوا قشور تاع الليمون تاني يعطوها ذوق بزاف بنين. انا مداري نديرهم صراحة، وهذه الخطرة نسيتهم، كنت نصور وكاع شفتوا ملي مقلقة غير باش نكمل. هنايا كيما شفتوا درت هذوك 7 مغارف تاع السكر، خلطتهم مليح مليح بال fouet. تبغوا تستعملوا ال batteur خواتاتي استعملوا ال batteur، المهم تضمنوا بلي هذاك السكر دابلكم باش هكا الوصفة تاعكم تنجح لكم. تسيبوا الخليط تاعكم ابيض باش عاد تكملوا المراحل الاخرى. وهنايا بعد ما ذوبت هذاك السكر مليح مع البيض، رحت زدت عليه 7 مغارف كبار تاع الزيت خواتاتي. كيما قلت لكم، المغرف اللي تعبروا بها كملوا بها كاع العبر تاعكم. كيما شفتوا هنايا، دخلت هذاك الزيت تاني خلطته مليح مليح مع البيض والسكر و la vanille. ومن بعد بديت نزيد في الحليب خواتاتي. هنا تاني 7 مغارف تاع الحليب، يكونوا حليب هكا معمرين كيما راكم تشوفوا فيهم، 7 مغارف. شوفوا حاجة ساهله ماهله، ما تحتاجوا فيها لا كيسان لا عبر لا والو، غير بالمغرف وانتم وجدتوها. شوفوا والله لا تجي هشيشه خواتاتي ولا اروع. على بالي باللي غادي تنال اعجابكم. كيما شفتوا 7 سكر، 2 بيضات، 7 زيت، 7 حليب، خلطوهم مليح. نزيد هنا 7 فرينه خواتاتي، يكونوا bombées، يكونوا معمرين مليح، ووحده تاع levure chimique اللي تبغي انا عندي levure chimique تاعي توزن 11 غرام، تبغوا ديروا 1.5 نتوما، يبقى لكم الاختيار. كما شفتوا هنايا درت 7 مغارف تاع الفرينة، ومن الاحسن دائما غربلوا الفرينة تاعكم في الكيكات تاعكم هكا باش يجيكم خفاف خواتاتي. ونغربلهم وخلطوا غير قد ما تختفي هذيك الفرينة، ما تبالغوش في الخلط بزاف، ما تقعدوش غير تخلطوا وتعاودوا هكا باش الكيكه تاعكم تجيكم هشيشه. وهنايا تكونوا داهنين ال plat تاعكم بالزبده ولا بالزيت خواتاتي. هي من الاحسن تدهنوه بالمارغرين ولا الزبدة اللي كانت عندكم هكا باش خير من الزيت خواتاتي. ونضيفوا فيه هذيك الخليط تاعنا، ونكونوا مشعلين الفرن خواتاتي، نشعلوا له غير من تحت وندخلوه يطيب. من تشوفوها طلعت وبدات تحمر في الجوانب، طفوا عليها من تحت وشعلوا لها من الفوق، وتكون واجدة معكم. دخلوا فيها cure-dent ولا باش تعرفوها باللي طابت. شوفوا تجي ولا اروع، غير جربوها، على بالي باللي غادي تنال اعجابكم. شوفوا هنايا القوام تاعها تاع الكيكه تاعنا، هذا هو خواتاتي كما راكم تشوفوا فيه. وراني ندهن ال plat تاعي كما شفتوه، قلت لكم تدهنوه قبل ما تبداو تخلطوه في الخليط تاعكم. كما شفتوا هنا نضيف كاع الخليط تاعي وندخله للفرن. قلت لكم نشعله غير من تحت، بعد كي تطلع لي وتحمر لي في الجوانب نزيد نشعلها من الفوق اخواتاتي، نحمرها تاني من الفوق كما راكم تشوفوا هذا الشكل. شوفوا تجي هشيشه هشيشه ولا اروع. وهنايا اللي تبغي تزين دير فيها غير المعجون من الفوق، ودير فيها كمكسرات ولا noix de coco ولا يبقى لها الاختيار. انا من عشاق الشوكولا، درت هنا غاناش تاع الشوكولا غير بالحليب. درت هنا 100 غرام تاع الشوكولا مع حوالي 6 ولا 7 مغارف تاع الحليب خواتاتي. تخلطوهم مليح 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 حتى يولي لكم غاناج. هنا الشوكولا تاعي بالحليب، اللي تبغي chocolat noir يبقى لها الاختيار، كل وحده وال goût تاعها. ورحت ضفتها مباشرة فوق هذاك الكيكه تاعنا بعد ما كانت بردت طبعا. وزينتها انا غير بال noix de coco. قلت لكم تبغوا ديروا لها مكسرات ولا يبقى لكم الاختيار. وهذا الكاناج يقعد طري، ماشي من نجو هكا نقطعوا الكيكه تاعنا ولا يتكسر. لا خواتاتي، هادوك 7 مغارف تاع الحليب ولا 6 مغارف يكفوا في 100 غرام تاع الشوكولا باش يجيكم طري وبنين. كما شفتوا هذه هي الكيكه تاعي، خليتها بردت في خاطرها باش عادة جيت نقسمها معكم. شوفوا جات هشيشه ولا اروع. انا الصراحة ال moule والكيكات وكاع ما نبغيهمش بزاف. شوفوا ندير كاع الانواع تاع الكيكات، بصح ما نحوسش عليهم بزاف وما ناكلهمش. بصح هذه عجبتني وكليتها خواتاتي، كليتها مع القهوة تاع الصباح ومع القهوة تاع العشية وما مليتهاش، زعما عجبتني بزاف وراني كل مرة نديرها. حتى الزوج راهي تعجبه، كل خطره يقول لي ديريها لنا وتجيني خفيفة خواتاتي، بخوف نوجدها زعما ما تشدليش الوقت وكاع، ماشي كيما حاجة واحدة اخرى. كيما شفتوا شوفوا كي تجي هشيشه ولا اروع، المنظر تاعها راه يبان. وهنا في نفس الوقت هذيك مع الصباح خواتاتي كيما شفتوا درتها. هنا في نفس الوقت رحت حضرت بيتزا هكا باش نفطر بيها، كنت غير وحدي، كان الزوج مشي في الدار. درتها هنايا غير بالفرماج والزيتون و la sauce. ما كانش عندي viande hachée ولا خواتاتي، وما كانش اللي يروح يشري لي، على هذيك درت غير بالصوالح اللي كانوا عندي. وجات بزاف بنينه الصراحة، جات بنينه. كنت باين نديرها بيتزا carrée ومن بعد غيرت رايي ودرتها دائريه كما شفتوا، وحتى خليت منها للزوج تاني وعجباته، جات بزاف هشيشه وبنينه. كما شفتوا هنا بعد ما فطرت وغسلت الماعين ورحت ريحت وكاع، جا قلت لكم الزوج ما خدمات قهوينا وكاع، وكانوا خاصينا هادو المشتريات راح شراهم خواتاتي. هنا شرا ال jus، شرا سباغيتي، الزيت، كما شفتوا الشيكولا. انا من عشاق الشيكولا، لازم قبل ما نرقد كل يوم ناكل شيكولا باش عادة نرقد خواتاتي. وهنا الفرينة تاني، فرينه ضرورية نستعملوها بزاف. السكر كما راكم تشوفوا، مشتريات خفيفة ظريفة. هنا طوماطيش تاع القوطي تاني، راني نستعملها بزاف، والسكر تاع البودر كما راكم تشوفوا. هادو هما مشتريات. وشرا تاني الدجاج وشرا الزيتون خواتاتي. الزيتون ما كنت دايرته يغلي، على هذيك ما وريتلكمش مع المشتريات. هنا شرا les cuisses تاع الدجاج، قلت لكم الزيتون درته يغلي خاطر كان راح الحال على العشاء، ورحت درته مباشرة يغلي باش هكا ما نصيبه واجد ما نجي نقي الدجاج وكاع. كيما راكم تشوفوا شوط هذاك الدجاج هو الاول وغسلته مليح مليح خواتاتي، ورحت رميت الزيتون تاعي، جا بزاف بنين. الصراحة هذاك الزيتون شوية جاي مالح، اي انا غليته زوج خطرات راحت له هذيك الملوحيه، بصح زعما بنين. ورميته خواتاتي جا ولا اروع. كان حشا خفيف ظريف، درت غير الزيتون هكا ب les cuisses تاع الدجاج ودرت السلطة معاه. هنا درت زوج سنة تاع الثوم، بصله، درت ملح، فلفل كحل، كركم، درت غير شوية تاع الزعفران، درت غير عود صغير تاع القرفه خواتاتي، وسكنجبير باقي ما قلتهولكمش. هادو هما التوابل اللي درتهم، وزدت عليه هذاك، قليت مليح وزدت عليه هذاك الزيتون، ومن بعد مرقت وبلعت عليه بالخف وجيت وقليت معاه بطاطا دوار دوار كيما شفتوا. وكان هذاك هو حشانه خفيف ظريف هذاك الطبسي تاعي. والزوج تاني حطيت له وحده. بعد ما تعشينا خواتاتي، حنا شوية نتعشاو بكري، راكم عارفين، كاين اللي يبغي يتعشى بكري هكا باش الماكلة تتمشى، وتاني باش الصباح تاني كاين اللي يبغي يبكر يخدم وكاع. تعشينا حنا على هذيك 9، وبعد ما تعشينا وغسلنا الماعين قال لي الزوجية نخرجوا نضربوا دوره، هذيك هي نمشوا الماكلة. ديت لكم هذه البلاصة خواتاتي، جنة جنة فوق الارض، بزاف بزاف شابه كيما راكم تشوفوا فيها. عادة الاضاءة راهي خاينتني شوية، كانت هنايا كان صاي المغرب وزعما كانت قريب الظلمة، على ديك من التصوير راه شوية ما يبان لكمش مليح. بصح واحد البلاصة خواتاتي كيما يقولوك تشرح النفس، روعه روعه. مداري تكون معمره غير من كان الليل، قلت لكم كانت قريب المغرب، جوية هكا 9:30 هكا باش عاد خرجنا، كانت شوية خاوية كيما راكم تشوفوا فيها، بصح فيها هوا نقي ما نحكي لكمش خواتاتي، تقولي كاع ما نروحش منها، بزاف بزاف شابه. هنا صورت لكم كاع هكا مقتطفات، شوفوا لي هذيك الخضار، شوفوا لي النظافة، زعما روعه روعه. وهنايا في هذيك ال jardin كاين باب تاني تدخلي لهذا ال jardin واحدة اخرى، هذه يجوا ليها les mariés وكاع يتصوروا فيها. عفوا، شوفوا لي كي شابه وكي نظيفة وكي زعما مستفه كيما راكم تشوفوا. ما تكش ندخل كاع نصور غادي، خاطر دخلت غير وحدي و هيا خفت، عاودت خرجت والزوج كان بعيد عليا شوية، قلت يا وليت لحقته. شوفوا لي كنت زدت دخلت غادي عدا بزاف بزاف شابه. انا صورت لكم هنا غير الدخلة تاعها، شوفوا كي دايرة روعه روعه خواتاتي، تشرح النفس. قلت لكم بزاف بزاف شابه. ضربت لكم كاع هكا جولة غير من البعيد فيها. وهنا اللي تعجبك خواتاتي النظافة، وما ادراك ما النظافة. ما تشوفيش الوسخ، ما تشوفيش زعما يجوا تما يديروا les pique-niques وكاع، بصح دائما تبيهم لامين صوالحهم، تبيهم زعما ما يشمتوش. ماشي كيما حنا عندنا يروحوا للغابه ولا للبحر ولا تبيهم ياكلوا ويقيسوا صوالحهم تما. انا هنا ملي جيت ما شفتش زعما الوسخ هكا مقيوس في الارض، ولا زعما النظافة لا في غابات لا في بحر لا في اي بلاصة، ما شاء الله خواتاتي. وهنا بعد ما خرجت من هذيك ال jardin الصغيرة كما شفتوها، دايرين تاني تما وين يلعبوا الدراري وكاع، زعما ما شاء الله. قعدنا واحد الساعة ونص ولا ودخلنا للدار، وجدت شوية dessert قصرنا عليه. وكان هذا هو la vidéo تاعي، خفيفة ظريفة، نتمنى ان شاء الله نالت اعجابكم. ولا دخلتوا عندي جديدة للقناة ما تنساوش ديروا لي abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وديروا لي les j'aime خواتاتي راكم تنساوهم الى عجبكم la vidéo تاع اليوم. ومع السلامة.